إذن الفصل الأول هو فصل حكمة إلهية في كلمة آدمية. إيه المناسبة؟ لأن دي من الأشياء الخفية اللي بتخفى على القارئ. ليه يعني ليه الحكمة هنا إلهية في الكلمة الآدمية؟ ليه الحكمة هنا نفسية في الكلمة الشيثية؟ ليه الحكمة عالية في الكلمة الإسماعيلية؟ فلابد من إيه؟ من النظر إلى هذه المناسبات، وإن لم يصرح بها سيدي محي الدين، يعني أبطنها في الفص. ولكن الحقيقة إنه أول ما يذكر سيدنا آدم نتذكر قوله تعالى: إني جاعل في الأرض خليفة عنه. فأول ما برز في هذا الجنس الإنساني سيدنا آدم فناسب قلبه، أول ما برز من مراتب الذات الإلهية التي لا يدركها أحد، مرتبة الألوهية. فالألوهية هي أول مرتبة أبرزها الله للعالم من مراتب ذاته، لأن مراتب ذاته كتيرة ولا تحصر. أولها الألوهية. فناسب الأول من الحقائق الإلهية الأول من الحقائق الإنسانية. بعض الشراح لما علموا أن سيدنا محي الدين يهتم بالحرف والكلمة وعدد الحرف، قالوا أن كلمة إله ألف ولام وهاء عددها 36، واسم آدم عدده 45. الفرق بينهما 9. 9 ده عدد الأفلاك اللي هو عدد السماوات وفلك المنازل وفلك البروج. فقالوا وفي الجمل الصغير الألف ب1 واللام ب3 والهاء ب4 يبقى 9. جمل الصغير لاسم إله ب9. فإذا نظرنا إلى اسم آدم وجدنا الألف ب1 والدال ب4 والميم ب4 يبقى 9. ففي مناسبة عددية، والعدد روح الحرف بين اسم إله واسم آدم. لما شاء الحق سبحانه، في نسخة لما شاء الحق تعالى، من حيث أسماؤه الحسنى التي لا يبلغها الإحصاء. هنا لازم نتوقف ونقول أنه اشتهر بين الناس أن الأسماء الحسنى هي الأسماء 99. الحقيقة أن الأسماء 99 هي أسماء الإحصاء وهي حسنى، لكن لله أسماء أخرى أخفاها عن بعض الخلق وأظهرها لبعض الخلق، وأسماء اختص بها نفسه، ومنها ما يظهر يوم القيامة فيحمده صلى الله عليه وسلم بمحامد لم يكن يعلمها، لأنها أسماء لا تظهر أحكامها في الدنيا، هي حسنى أيضا. فمن هنا سيدي محي الدين يقول إيه؟ لما شاء الحق سبحانه من حيث أسماؤه الحسنى التي لا يبلغها الإحصاء، اللي احنا مش عارفينها واللي احنا مش عارفينها، أن يرى أعيانها. ما هو الأسماء تظهر في إيه؟ أو تظهر بإيه؟ تظهر بأحكامها. وإن شئت قلت أن يرى عينه، لأن هو أحدية هذه الأسماء في كون جامع يحصر الأمر
لكونه متصفا بالوجود. يعني ربنا سبحانه وتعالى، ولا تتعجب لما يقول أن يرى أسماءه، وإن شئت قلت أن يرى عينه، لأنه سبحانه وتعالى قال فأحببت أن أعرف. إذن في رتبة من رتب الظهور للحق سبحانه وتعالى تكون بوجود المظهر، وهي حقيقة في بطون القدم، ولكن ظهورها مع المظهر في كون جامع يحصل الأمر لكونه متصفا بالوجود. يعني أخذ الأول صفة الوجود من الحق تعالى، فقبل أحكام الأسماء فظهرت فيه أسماء الحق تعالى، ويظهر به سره إليه. فإن رؤية الشيء نفسه بنفسه ما هي مثل رؤيته نفسه في أمر آخر يكون له كالمرآة. هذا المبدأ لابد ان احنا يعني ندركه او نربطه بقول الله تعالى لنبلوكم حتى نعلم. هو ما كانش يعلم، هو كان يعلم، ولكن ثمة علم آخر يبرز بالامتحان، اللي هم بقى يعني ايه بيتكلموا فيه، يقولوا العلم الحادث والجزئي وهكذا. فإنه تظهر له نفسه في صورة يعطيها المحل المنظور فيه، مما لم يكن يظهر له من غير وجود هذا المحل ولا تجليه له. مثال المرآة دوت مثال هام جدا في التعرف. أنت ترى نفسك وتعلم نفسك، ولكن هل رؤيتك نفسك في نفسك كرؤيتك نفسك في المرآة؟ وهل رؤيتك نفسك لنفسك كرؤيتك إذا سألت من يعرفك عنك؟ فسمت صور أخرى لك لا تظهر إلا بوجود الآخر. هذا لا ينفي علمك بنفسك، ولا ينفي وجودك، ولا ينفي معرفتك. وقد كان الحق أوجد العالم كله وجود شبح مسوى لا روح فيه. يعني ربنا سبحانه وتعالى قبل ما يخلق سيدنا آدم سبحانه وتعالى كان خلق العالم، ولكن العالم كان كالجسم اللي لسه مفهوش ما تنفخش فيه روح، كتمثال. فكان كمرآة غير مجلوة. المرآة زمان كانت معدن يعني، فالمعدن ده لازم يجلى جيدا عشان نرى فيه. ومن شأن الحكم الإلهي أنه ما سوى محلا إلا ولا بد أن يقبل روحا إلهيا عبر عنه بالنفخ فيه. يعني الشأن الإلهي أنه كلما خلق صورة جعل هذه الصورة قابلة لنفخ روح منه. فكذلك العالم صورة قابلة لنفخ روح، وما هو هذا النفخ يعني إلا حصول الاستعداد
من تلك الصورة المسواة لقبول الفيض التجلي الدائم الذي لم يزل ولا يزال. يعني إذا أراد شيئا كن فيكون، فيكون الشيء. فثمة استعداد أودعه الله في كل شيء، هذا الاستعداد الكامل ينتظر الأمر الإلهي ليسري فيه فينهض. وما بقى إلا قابل، كل شيء قابل، والقابل لا يكون إلا من فيضه الأقدس. الفيض الأقدس فيض الذات. فالحقيقة أن قابلية كل قابل من العطاء الذاتي من الحق تعالى، مش من العطاء الأسمائي، من العطاء الذاتي. يعني قابليتك منذ عينك الثابتة، منذ كنت في علم الله. فالقابلية أو الاستعداد ذاتي فيك، لأنه ذاتي من الله. والأطوار أمر آخر. فالأمر كله منه، يعني إما من ذاته أو من أسمائه، ابتداؤه وانتهاؤه كله منه، وإليه يرجع الأمر كله. كما ابتدأ منه فاقتضى الأمر جلاء مرآة العالم. عشان يكمل العالم ويرجع إليه لابد أن ينفخ فيه روح مخصوص، هو بمثابة جلاء المرآة. فكان آدم عليه الصلاة والسلام عين جلاء، يعني حقيقة جلاء تلك المرآة وروح تلك الصورة. وكانت الملائكة من بعض قوى تلك الصورة التي هي صورة العالم المعبر عنه في اصطلاح القوم بالإنسان الكبير. دقة إنه عشان ينقش هذا المعنى في حسك سمى العالم بالاسم المخصوص الإنسان الكبير، عشان تعرف روح آدم فيه هي أي روح، وأرواح الملائكة فيه هي أي أرواح. يعني روح آدم في العالم مثلها فيك روحك المدبرة، وأرواح الملائكة كروح البصر وروح السمع وروح الحس، بيسروا في العالم كما تسري الأرواح في جوارحك. فكانت الملائكة له كالقوى الروحانية والحسية التي في النشأة الإنسانية، وكل قوة منها محجوبة بنفسها لا ترى أفضل من ذاتها، وأن فيها فيما تزعم الأهلية لكل منصب عال ومنزلة رفيعة عند الله. كل روح من أرواح العالم يرى إنه هو الروح، وإنه هو المؤهل للمنصب العالي في هذا العالم اللي هو جسمه. ليه؟ لاستغراقهم في الحق تعالى. وإن منا إلا له مقام معلوم، كل واحد عارف رتبته،
بس مستغرق في الحق فلا ينظر لغيره، بل لا يرى غيره أصلا. مش بينكر ويقول أنا الأفضل، لا، هو مستغرق فمش شايف غيره. فيما تزعم الأهلية لكل منصب عال ومنزلة رفيعة عند الله لما عندها من الجمعية الإلهية، بينما يرجع من ذلك إلى الجناب الإلهي. يعني علاقتهم بالإله، كل روح تشعر إنها عندها كل شيء من الله، فشايف إن حتى لو في غيري مش هيبقى عنده كل العطاء اللي عندي. وإلى جانب حقيقة الحقائق، لأن كل روح فيهم بتستمد من حقيقة الحقائق، فشايفة إن مدد حقيقة الحقائق وصل لها. تخيل إن أنت يعني بتقول مدد يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، بتتمناه، فتخيل في لحظة ما يصلك المدد، بتبقى حاسس إيه؟ إن أنت في منتهى القرب، فما بالك لو ده حالك الدائم. وفي النشأة الحاملة لهذه الأوصاف إلى ما تقتضيه الطبيعة الكل التي حصرت قوابل العالم كله أعلاه وأسفله. يعني كل واحد فيهم شايف إنه العالم ده ذو طبيعة وذو عناصر، وأنا الروح، عارف نفسه إنه هو روح ملك، فيبقى ليه المقام الرفيع ولا ملوش. فهذا حال الملائكة في العالم قبل ظهور آدم عليه الصلاة والسلام. وهذا لا يعرفه، الكلام اللي احنا بنقوله ده، وهذا لا يعرفه عقل بطريق نظر فكري، يعني الفكر ما يوصلوش، بل هذا الفن من الإدراك لا يكون إلا عن كشف إلهي منه يعرف ما أصل صور العالم القابلة لأرواحه. يعني الذوق دوت اللي صرح بيه سيدي محي الدين، اللي هو بالنسبة له بيتكلم فيه عادي جدا لأنه يقيني عنده، هو ذوق ناله بوراثة الخلافة عندما تمت له الخلافة الآدمية، فأدرك، ثم يقبل ذلك العقل. فسمي هذا المذكور اللي هو روح العالم ده إنسانا وخليفة. ربنا سماه إنسان وسماه إيه؟ خليفة. فأما إنسانيته فلعموم نشأته وحصره الحقائق كلها. طبعا ده سر من أسرار اللغة اللي يعرفها سيدي محي الدين. الحقيقة أنه دائما ينبه على أن السر في السين، السر في السين. وإنسان لفظ من 5 حروف، أوسطهم السين وسبقهم ألف ونون وتلاهم ألف ونون. والألف والنون في اللغات القديمة دي كانت للتعريف. ربما بعض القبائل الموجودة إلى الآن بيقولوا التعريف بتاعهم ألف ونون مش ألف ولام. السر. فهو السر الجامع لألف لام تعريف الحق وألف لام تعريف الخلق. ألف لام الحق، ألف لام الخلق. خلق آدم على صورته كما خلق العالم على صورته، وآدم سين العالم. فسمى هذا المذكور إنسانا وخليفة. فأما إنسانيته فلعموم نشأته وحصره الحقائق كلها.
وهو للحق بمنزلة إنسان العين من العين. صعبة دي، وقفت عند ناس كتير. الذي يكون به النظر. النظر هو الحفظ. النظر لا تستقبله على انه الرؤية. النظر هو الحفظ. لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا، ولتصنع على عيني. فلما يكون الإنسان من العالم بمنزلة إنسان العين من العين، يبقى أول حاجة العالم يرى الحق تعالى، لأن مفيش غير العالم والحق بالإنسان. فأكبر متعرف على الحق في العالم الإنسان خليفة. وهو للحق بمنزلة إنسان العين من العين الذي يكون به النظر، وهو المعبر عنه بالبصر. فلهذا سمي إنسانا، فإنه به نظر الحق إلى خلقه فرحمهم. إن الله لا يحفظ بالرجل أهل بيته وأهل دويرته وأهل بلده، إنما ترحمون بضعفائكم، لولا شيوخ ركع. فلا يتعجب المصدق من إن الله ينظر بالإنسان سيدنا آدم الخليفة إلى العالم فيرحمه. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس. ما هذه الشهادة إلا نظرك. وفي الحديث قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وجبت. فلا تستبعد أن يرحم بنظرك الله غيرك. يعني رأيت شخص مذنب واستضعفته، فنظرت له وقلت في نفسك: يا رب اغفر له. ما الذي يمنع أن يغفر له وهو المجيب؟ إن كنت صادق في دعائك يبقى رحمه بنظرك ولا ما رحموش بنظرك؟ فهو الإنسان الحادث الأزلي، حادث في ظهوره، أزلي في معنى، اللي هي عين الثابتة عند الله في علم الله في الأزل أنه يخلق إنسانا خليفة. والنشء الدائم الأبدي، قال سيدنا علي: خلقتم للأبد. والكلمة الفاصلة الجامعة، فتم العالم بوجوده، فهو من العالم كفص الخاتم من الخاتم، هو محل النقش والعلامة التي بها يختم الملك على خزانته. يعني الملك كان بينقش في ايه؟ في الفص، ويختم على الخزانة او يختم على الرسالة، في المعروف دي بتاعت الملك، ما حدش يفتحها الا ايه؟ الا باذنه. فوجود آدم يحفظ العالم. وهنرى في كلام سيدي محي الدين ان هذا الآدم الخليفة الخلائف الوارثون لا تقوم الساعة وعلى الأرض رجل يقول الله الله.
فإذا قبض آخر شخص يقول الله الله، لفظت الأرض ما في بطنها، وسالت السماء على الأرض، وانتهى أمر هذه الحياة الدنيا بأرضها وسماواتها، وبدلت الأرض غير الأرض والسماوات غير السماوات، فهو الختم الذي على هذه الدنيا. فهو من العالم كفص الخاتم من الخاتم، هو محل النقش والعلامة التي بها يختم الملك على خزانته، وسماه خليفة من أجل هذا، لأنه تعالى الحافظ به خلقه كما يحفظ الختم الخزائن، فما دام ختم الملك عليها لا يجسر أحد على فتحها إلا بإذنه، فاستخلفه في حفظ العالم. ده كل إنسان فينا مأمور أن يعبد الله ويدعو الله ويسأل الله الحفظ ويسأل الله المغفرة ليه وللمسلمين والمؤمنين والعالم. فربنا سبحانه وتعالى وكلك بأنك تسأله أن يحفظ العالم. بإيه؟ بوجودك فيه. فلا يزال العالم محفوظا ما دام فيه هذا الإنسان الكامل. ألا تراه إذا زال وفك من خزانة الدنيا لم يبقى فيها ما اختزنه الحق فيها، وخرج ما كان فيها، والتحق بعضه ببعضه كما قلنا، وانتقل الأمر إلى الآخرة، فكان ختما على خزانة الآخرة، ختما أبديا. الآخرة بقى مش هتنتهي طول ما الإنسان هو فيها. فظهر جميع ما في الصورة الإلهية من الأسماء في هذه النشأة الإنسانية. عارفين الرسالة؟ من الحي الذي لا يموت لأهل الجنة، من الحي الذي لا يموت إلى الحي الذي لا يموت. إني أقول للشيء كن فيكون، فقل للشيء كن فيكون. فأعطى بقى بقية الأسماء. فحازت هذه النشأة الإنسانية رتبة الإحاطة والجمع بهذا الوجود، وبه قامت الحجة لله تعالى على الملائكة.